عليكم. تعالوا النهارده هنعمل ايه؟ حبه محشي كده حلوين كده صغيرين مع حمام كداب اللي احنا كنا خالينه. ودي حطينا حبه زيت حلوين وبصلايه اشوحها بس كده، انزل عليها بقى ايه الصلصه دي. استنوا، الصلصه دي كنت مفرزاها في الفريزر، وبعدين بتاعه المحشي ما بصفاهاش. هنزل عليها بحبه معجون طماطم كده، فلفل اسمر، ملح. دي التسبيكه بتاعت المحشي يا بنات. بابريكا، 7 بهارات، كزبره، حته هريسه، لسه احط لها كمون عشان الكمون وقع مني، وسيبها بقى تاخد تدي بشكل ودي بقى كده، تتسبك مع نفسها لحد ما تتسبك. ازاي يا بنات؟ لحد ما احنا عملناها قبل كده كتير، بس انا حبيتها عشان لو حد دخل جديد وعايز يعمل تسبيكه من البنات اللي داخله المطبخ جديد، لما الزيت لما تتسبك والزيت ايه يطلع على الوش وتقصر كده والزيت يطلع على الوش. ناقص لها بس هنحط لها ايه، حطينا لها كل حاجه، حطينا لها لسه فاضل لها هنحط لها كمون بس. خلطه هي يا بنات، عايزه اقول لكم ريحتها حلوه قوي قوي. حطيت لها حبه الكمون وحطيت لها بحط لها ريحه نعناع. عايزه اقول لكم ريحتها حلوه قوي قوي، جميله ناشفه اهي، ما فيهاش ميه اهي. البتنجان اهو قورته اهو، الكوسه اهي بكحتها كده بالمقوار يا بنات. بعد ما بعملها بروح مكحتها كده. حاطه هنا بصلايه، قرن فلفل، طماطمايه. حشيتها اهي يا بنات. خليت الكوسايه نصها، الكوسايه عملتها نصها، والفلفل اهو نصها، والبتنجانه نصها، عشان الرز بيزيد. يعني يا بنات ما تملوش الكوسايه على اخرها، ما تملوش الكوسايه على اخرها علشان الرز بيزيد. البتنجانيه نصها اهي، نصها اهي، والكوسايه نصها اهي. وبرده مش هنكتر الميه عشان الكوسه بتنزل ميه والبتنجان والفلفل. تعالوا بقى نعمل الحمام الكداب اللي هو مش كداب. تعالوا نشوف بقى كده اهو الوركه اهو، انا غسلاه ومنضفاه ومخليها زي الفل. وبين يا بنات كلام للبنات، بين الجلد كده بيبقى فيه زماليق، مطلعه الزماليق وغسلاه. بغسل الوراك طبيعتي، بغسل الفراخ بالسكر والدقيق وليمون، ما بحطش خل لان الخل بيثبت ريحه الفراخ وانا ما بحبش ريحه الفراخ. هننزل بقى كده افرد، اعملها بس ادقها كده شويه. انا دقيت الباقي بس حبيت ايه اوري البنات. ودي التتبيله اهي يا بنات، اتفردت الاول اهي، وسايبين دي عشان تبقى زي راس الحمامه يعني. دي بقى هنا التتبيله بقى، بابريكا وملح وفلفل وبهارات فراخ. غاسلين ايدينا ومنضفينها. وده اكلنا بنعمله. هنتبلها، بحب اتبل بقى كده الاول، وبعدين احطها على المصفى الصفا اهي عشان ما تجيبش ميتها هنا اهي. هنسيبها في التتبيله بقى كده يا بنات قد ساعه ساعتين كده بقى. يا سلام لو حطيت لها حته سمنه بلدي بقى كده. هغطيها بالستريتش بقى واسيبها في التلاجة. طبعا انا هي بيبقى فيه هنا عظم، بيبقى فيه عظم وكده، انا بصيت فيها وعشان ما يجيش واحنا حاشينها كده الرز نقطم كده يجي تحت ضرسنا ولا حاجه. بس احب اوضح بس ايه، لو نسيت حاجه اعذروني. الفها بالستريتش بقى
واحطها في التلاجة. هنعمل بقى المحشي اهو، بتنجان والكوسه هنقوره بقى والفلفل ونعمله بقى. صباحكم فل يا حلوين. بصوا حبايب قلبي، الوراك اهي. عملت الرز، ما جاتش معاكم الخطوه ديت بتاعت الرز علشان النور كان قطع. الرز زي حشو الحمام بالظبط. بشرت لها بصلايه بحته سمنه بلدي، واخدت حفان كده، كل واحده ليها حفان زي الحماميه اللي احنا بنحشيها بالظبط. خدت 4 حفنات، حفان يعني حفان 4، اخدت 4 كده، وحطيت له ملح وفلفل و7 بهارات وبس. واديته بس كده ايه تشويحتين بس كده على النار، يعني اديته كده ايه دقيقتين ورحت طفيت عليه. حشيت بقى هنا اهي، بس عشان انا بصور بايد حشيت دي كده اهو، وحطيت الرز هنا اهو. طبعا هنضمه كده يا بنات، وبعدين هخيطه، وبعدين هنزل بقى ايه. ادي التتبيله اهي. عايزه اقول لكم ان الوراك دي بتاعت الفراخ اللي انا، اعوذ بالله من كلمه، انا اللي خليتها، اللي عملت منها الصدور بانيه، واللي خليت الراجل خليها لي. وادي الاربع الحيفان اهو، اهو مجزاهم اهو. هنحط في البايركس بقى كده ريحه ملح وفلفل وبطاطسايه كده عشان تحميها من تحت. اللي انا هخيطه هنزله كده ايه على تحت. هبوريكم بس ايه، هخلص واوريكم. حشينا الحمام الكداب اهو. عايزه اقول لكم اهو، عايزه اوريه لكم. خيطته عشان ما عنديش خله اهو. الخياطه اهي ضماه اهو، ونزلها لتحت، وحاطه بطاطسايه في ايه، في قعر البايركس اهو. عايزه اقول لكم التتبيله اللي انا تبلتها، مش انا قلت لكم فكروني ان انا حاطه لها بشره لها طماطمايه وبشره لها بصلايه مع البابريكا مع الملح والفلفل. مش انا بقول لكم فكروني، عشان انا لو نسيت حاجه تعذروني. طبعا هنغطيها بورق زبده، وورق ورق بتاع الفرن، وندخلها الفرن. مش هنحط لها ميه ولا اي حاجه، لان هي هتخر ميتها وهتستوي في ميتها. وبعد كده هكشف ميتها، هكشف الورق الفويل من عليها واحمرها بقى، اعوصها صلصه كده بحبه زيت واحطها تحت الشوايه. خليكم معايا هتشوفوا واحده بواحده. قمر اهو، 4 وراك حمام كداب قمر. حطينا الشوربه اهو، والشوربه حطينا عليها معلقه صلصه، بسيب لها معلقه صلصه من اللي هي بتبقى منها بالتغذيه. وهي بصوا نصها اهي، شايفين اهي الحله نصها، عشان الكوسه هتنزل ميه والفلفل والبتنجان. وجماله حمام الكداب اللي هو كداب. شايفين جماله عامل ازاي. وصلتوا لحد هنا، ما تنسوناش باللايك وشير واشتراك في القناه. المحشي بتاعنا القمر اهو، وادي الحمام الكداب اللي هو ايه كداب.